اي بي جيمنج وفيديو جديد. كل سنة وانتم طيبين يا شباب، رمضان كريم ويلا بينا بقى نلعب النهارده ماب اسطورية جدا. طبعا المتابعين اللي قايلين عليها يعني انتوا كاتبينها لي تحت في الكومنتات وانا خدتها. يا سلام، ايه ده ايه ده، اوب ايه ده، اللهم اني صايم. استنى استنى، ايه ده، كل واحد يركب واحدة. ايه يا عم شفيق، السلام عليكم، كيف حالك؟ اوه واضح انها اسطورية يا شباب. اوبا بيت شفيق، اه شفشق، عامل ايه؟ ايه ده، شوف يا شباب بيرقص ازاي، يا نهار ابيض، يضحك. او ايه ده، ايه يا بنتي، خوتنا في بعضينا. وواضح ان احنا دلوقتي رايحين رحلة دلوقتي اسطورية جدا يا شباب. ما تنسوش بقى توصلوا الفيديو ال 100 لايك عشان نستمر ونلعب الماب دي تاني. معرفش والله الماب دي ليها جزء تاني ولا لا، بس يلا عادي وصلوا برضك 100 لايك. ولا اقول لكم براحتكم كل اللي انتوا عايزينه. بصراحة انا يعني انتوا بتعملوا دعم اسطوري الفترة اللي فاتت دي في القناة بصراحة، وانا فرحان. اوه انا خايف يا شباب، بيطلع ايه ده، ايه ده، ايه ده، ده واضح انها باركور يا شباب. ايه ده، يعني لو نس ده واضح انها باركور. اوه ده الكلام، بحب انا صراحه مابات باركور دي جدا. يلا بينا انا واختي زوزو. ايه ده، كنت هقع. ايه ده، فقاعات، اوعى إيه والله ماب اسطوريه. ايه ده، كنت هقع والله. يلا يا شباب، اه عايش جدا. ايه ده، وكمان هنقف على البرجر. اوه اللهم اني صايم يا شباب. طبعا انتوا اكيد صايمين برضه، كنتوا بتشوفوا الفيديو ده. يا نهار ابيض يا شباب، اه عاش جدا. ايه ده ايه ده ايه ده، عد ازاي، اه ما نلمسش ال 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 اه ده حكايه، هنقع تحت تقريبا ولا دي ميه. لا دي ميه تقريبا، ما نلمسش اللون نازل يا شباب. صح كده، جدعين، هو ده الكلام، هو ده الكلام. عاش جدا يا شباب، يلا بينا. اوه ايه ده، من هنا، طيب تمام حبيبي. وبعدين نمشي منين، من هنا كمان. اوه ايه يا عم خديت، طب هنا مثلا. اوه يا لهوي، يبقى لهو مش اللي في النص يا شباب، يبقى كده اكيد اللي هنا، اكيد اللي هنا دي. ايوه يا بلال يا اسطوري، هو ده الكلام، ابطال الجيمنج. يلا بينا نطلع، اوب اوب يلا بسرعه، مين اللي يطلع الاول، اوب اوب. واو يلا بسرعه، تسلق تسلق الجبال. ايه ده، عدي ازاي دي، اوه لا والله صخرة باين. ايه ده ايه ده، دي بتختفي. واو بسرعة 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 بسرعة. اوه يا لهوي، لازم بسرعة، اول ما تعمل بسرعة بسرعة لازم تلحقي. يا لهوي، ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده، السهم ده يا شباب، لا والله بجد بجد الماب اسطورة، الماب حلو. ايه ده، هنقع. يا لهوي يا ماما، دخلت، ايه ده ايه ده، انا مت، انا كده مت، رحت فين. اوه ايه ده يا شباب، يا نهار ابيض، انا دخلت في ماب، ايه ده، ده دخلني في ماب تانية خالص، ماب فورتنايت، سكن فورتنايت. ايه ده يا شباب، انا بصراحة مش بلعب لعبة فورتنايت، فمعرفش مين الاشكال دي خالص صراحة. انا فتحت اللي تبقى كلها سبونج بوب. يا لهوي، لا لا ده احنا كده هنتعب، احنا كده هنتعب جامد النهارده يا شباب بقى. ايه ده ايه ده، اوعى النطة الاسطورية. اوه بصراحة يا شباب انا ما اعرفش يعني ايه، تعالي ماشي. اوه يا لهوي يا شباب، ايه ده بصراحة حلو قوي، حلو. انا ما اعرفش السكنات بصراحة. اوه جامد جامد جامد، ما اعرفش السكنات بتاعة فورتنايت لان انا مش بلعب اصلا لعبة فورتنايت. يا نهار ابيض، وبيقول لي اختار الشخصيه. ايوه يا عم انا اختار. ايه ده ايه ده ايه ده، النطه الاسطوريه يا عم. اوه مين اللي قاعد بيضرب ده يا ابن النوتي، يا شانوتي. ايه ده، ده مش مكان، انا اهو، انا مكاني هنا اهو. ايه ده، انا فين مكاني. يا لهوي يا شباب، ده في حد اوعى يا عم، في اوه موتني. اي يا نهار ابيض يا شباب، اوعى ده بقى، هو انا فين طيب، هو ده المكان. طب انا ايه ده، مين ده بقى الشخص ده، توماتو هيد، ده بتاع الطماطم، اللهم اني صايم يا جماعه انتوا في. بتاع الطماطم، اوه هو ده الكلام، شوفوا النطة الاسطورة عاملة ازاي، يعني ممكن اروح عند بيت اختي في ثواني. يا لهوي الواد ده كل شوية يضربني. ايه ده، تعالوا نجرب الشخصيات من على الناس على طول. ايه ده ايه ده ايه ده، اوه اديله اديله. ايه والله حلوة جدا، اوبا هو ده الكلام، والله حلوة قوي الماب دي يا شباب، يعني فورت نايت يعني من سبونج بوب الفورت نايت على طول. طب ايه ده طب ازاي، طيب احنا النهارده مش هنجرب الشخصية بقى، خليها بقى في فيديو تاني يا شباب، فيديو بقى ايه، نعمله عنوان بس فورت نايت. يلا هنكسح الواد ده، هو مفيش حد بيموت ليه يا شباب، مش عارف والله. ايوه بيقول لي اللي احنا ايه، ناخد هنا الفلوس، ماشي احنا عارفين يا جدع في ايه. اوه اديله، والله اسطورة.
يلا بينا يا شباب، بس احسن حاجه الصراحه في الماب النط. هي دي اختي؟ ايه ده؟ دي هي؟ ايه ده؟ ينفع اختار؟ ايه ده شخصيتي دي؟ دي مش شخصيه. بوم. اسف اسف. خلاص خلاص. طب هجوم. خلاص مش هضرب. ايه ده؟ في واحد تحت يا شباب، بصوا هنزعله دلوقتي. بوم بوم. تعالى لهو يا شباب، السلاح ده قوي جدا. بوم بوم. شوف شوف يا شباب، نزلت له فجأة ازاي. اوه يا لهو يا شباب، تعالى نشوف حد عندنا تحت. ما فيش اي حد عندنا تحت. يلا تعالى تعالى يا نوتي، تعالى يا نوتي. اوه يا لهو يا شباب، ايه ده ايه ده؟ هي فورتنايت زي كده بالظبط يا شباب، اللي هو يعني النطه برضه بتاعتها اسطوريه. اوه جامد جامد جامد. يا لهوي، احنا كده مش عارفين نقتل حد خالص. يا لهوي، من النطه الاسطوريه دي يا شباب، نطه قويه جدا. اوه معانا 150، عاش جدا. تمام، يلا احنا نقعد نحاول نعمل كده كام حاجه ونقعد نحاربهم بقى وناخد الاسلحه بتاعتهم الاحسن. هم تعبوا، احنا مش عايزين نتعب دلوقتي، احنا مش قادرين صراحه. يا لهوي 30000. اوه اوعى بقى، ايه ده؟ في طيارة، هل ينفع اركبها؟ لا لا ما ينفعش. صح ماشي، اوعى ده الكلام، هو ده الكلام. اوه تعالوا كده نشوف الشخصيات دي. اوه يا سلام، ايه ده ايه ده ايه ده؟ تعالوا كده نجرب الحاجات دي يا شباب. ايه ده؟ ما ينفعش. ايه ده ايه ده؟ ده انا معايا سلاح. تعالوا كده نجرب نشوف. ايه ده؟ عايزين نجربه على حد. طيب طب انا هضرب مثلا على ده، هدوس كده. اوه يا لهوي ده جامد. تعالوا كده نجربه على اختي. بوم. ياه واو، اسطوري يا شباب، شكله جامد شكله جامد. ما عشان والله شباب شكله جامد. تعالوا كده نضرب الواد اللي فوق ده. اوه والله شباب شكله جامد، بس لازم اكون قريب من الشخص شوي. لا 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 والله والله بجد بجد جامد. حلو قوي يا شباب، قولوا لي برضك رايكم في الكومنتات. شوفوا شوفوا، تعالوا نضرب ده. اوه بوم. يا لهوي، اوه ده ده موجود هناك اهو، هناك اهو. ايوه اللي ترفع، بس كان في طياره ما اعرفش بقى راحت فين. يلا بسرعه يا شباب، يلا طبعا نشوف الاسلحه. هنا في حد تاني؟ لو وقفنا هنا اللي هيحصل؟ مفيش حاجه تحصل. ماشي، احنا عايزين ناخد بقى اسلحه جديده. اوعى بقى الطياره. يا لهوي يا شباب، لو ينفع نسوق الطياره بس تقريبا لا. تعالوا كده نضرب، عايزين مش هنسيبهم احنا. ايوه في واحد قاعد بيتنطط هناك. نوتي اهو، تعالى يا نوتي، تعالى يا نوتي، اديله. يلا نوتي النطه. اوه راح فين؟ ايه ده؟ ده الواد مشي. يا الواد مشي. تعالوا كده استنوا نزول الواد، كان في واحد هنا جاي. يلا تعالوا كده، في حد جاي هناك اهو يا شباب. اوبا اوبا اوبا، واديله. هو ده الكلام بقى، حد يموت. لازم يكون قريب شوية. اوه اوعى، اوعى يا لهوي، والله السلاح ده جامد اوي. انا مش انا مش فاضي اعمل حاجة والله يا شباب، اصل انا لسه لاعب الماب دي امبارح وانتوا شايفين الفيديو. اوعى بقى، ف يعني ايه الفيديو طول جدا بصراحة، وانا اصلا داخل الماب على اساس ان انا ما بزبونش روب، يعني ما اعرفش بقى اللي جاب فورت نايت بعديها. اوه ايه ده، الواد موتني ازاي؟ يا نهار ابيض يا نهار ابيض، ايه ده ايه ده؟ طب تعالوا نبني شويه بقى، خليه يشتغل بقى شويه واحنا نقعد نحارب. مش عارف انا الصناديق دي يا شباب، يعني ما اعرفش في التحديث الجديد دي الصناديق دي يعني لازمتها ايه الصراحه، انا مش عارف الصناديق الغريبه دي. بس احسن حاجة في صراحة في الماب دي انتوا عارفين ايه، النطة. هي دي احسن حاجة يا شباب، النطة دي جامدة جدا. الماب دي جامدة اوي والله، النطة دي جامدة اسطورة. يا لهوي الواد موت، خلاص يا زميلي. يا لهوي اتهديت في الارض. والله جامد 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 يا شباب، حلو اوي الكلام ده. ماشي ماشي، انا بس مش معايا اسلحة ولسه يا عيني. ماشي يا جدعان ماشي. اوبا هو ده الكلام، عايزين نجرب اسلحه تانية. مفيش اي اسلحه تانية طيب ولا ايه؟ مش فاهم انا. اوعى يا شباب ده جامد قوي. طب كده نطلع، اكيد في اسلحه فوق هنا جامده.
اوه ده الواد لسه غلبان يا غلبان. اي اوه اوعى اوعى، ايه ده، ايه ده السلاح ده؟ بوم بوم، خلاص يا كابتن. يا عم يا كابتن، يا كابتن مبروح. يا لهوي ده السلاح بتاعه اسطورة يعني، جامد طحن الصراحة. ايه ده؟ ايوه كده اخيرا تلاقي السلاح. ايوه ده الكلام، اخيرا يا شباب. ايه ده؟ اوه يلا بقى اديله اديله. ايه ده؟ السلاح مش بيضرب والله، حرام يا شباب. وعلى حظي انا بلاقي السلاح، مش عارف ليه السلاح في الاخر بلاقيه مش بيضرب ليه. طيب انا يعني مينفعش والله الكلام ده يا شباب، والله ما ينفع يعني. طب تعالوا ده نبني ده كده، احنا معانا كام؟ معانا 2000 او 1000، 1700 ماشي. 2000 اهم، يلا احنا عايزين 5000. يا لهوي كتير اوي يا شباب. انا عايز اسلحة. طيب متى عايز اسلحة يا زميلي؟ بص ده اللي بينور، حتى ولدك في الماب اللي فاتت كان معايا نفس الحاجة. انا مش عارف انا يا شباب مش عارف والله حظي عامل ازاي. اوه يلا بينا النطة الاسطورية، هو ده الواد يا شباب، هو ده الواد. اوه بسرعة عايزين ننزل بسرعة، ناخد الواد ده لو شفنا يموتني بسرعة. بسرعة بسرعة، عايز اشوف السلاح ده برضك بيعمل ايه. بسرعة يا شباب. اوه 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 بسرعة، اجري قبلها، اجري قبلها، اجري قبلها. يلي بوي. اوه بس جرينا يا شباب، جرينا يا شباب. تعبان نستناهم فوق النوتي، تعبان نستناه فوق بقى. وبوم بوم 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 بوم، يا ولد يا بلال يا لعيب. الاسلحه بتاعته صح اسطوريه جدا يا شباب، شوفوا عامله ازاي. يلا ايه ده، ومعاه كمان سلاح. بصوا السلاح ده عامل ازاي. اوه بصوا يضرب ازاي، بيضرب ما اعرفش ايه ده. بص عامل ازاي. اوه يا لهوي، الواد هيجيلي، الواد هيجيلي. اوه لا لا لا، ما تموتنيش يا كابتن. احنا نوت كده عليه ووب ووب. اوه بص هي دي الفكره بقى في النزول بقى، يعني نعمل كده. اوه اداني يا لهوي شوت خطير. هلا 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 بابطال الجيمنج، عاملين يا شباب وانتوا طيبين كلكم حبيب قلبي، وانت طيب يا احمد. يلا بينا يا شباب. اوه هو ده الكلام والله، عاش جدا. يلا بينا هنبني حاجة تانية تقريبا. اوه المفروض نبني حاجات هنا كتير. اوه يا شباب ايه ده، ده انا معايا ايه؟ ايه ده انا معايا عربية، ده موتوسيكل يا عجيب ده. ايه ده لا ومش اللي انا ماشي على رجلي يعني، ايه ده؟ اوه ايه ده يا شباب، ده ايه ده يا شباب؟ يا نهار ابيض، ايه النطة الاسطورية دي؟ حلو. لا يا شباب بس جربنا كام حاجة كده حلوة جميلة يعني. فبس كده يا شباب فيديو النهاردة خلص، اتمنى يكون عجبكم فيديو النهاردة. ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناة، تفعلوا زر الجرس عشان يظهر لكم كل فيديوهات الجيمنج الجاية جديدة. وبس كده، اي بي جيمنج ابطال الجيمنج.